ازيكم يا بنات واهلا بيكم تاني في القناه. انا نوج والنهارده عندنا فيديو هعمل لكم ميك اب لوك اخيرا من باليت هدى بيوتي ميركوري ريتروجريد. اخيرا جبتها فهقول لكم رايي فيها وهنعمل اللوك الاوفر ده منها، كله موف من اوله لاخره بدرجاته. فلو عايز تعرفي رايي فيها عملت اللوك ده ازاي كملي الفيديو للاخر. متنسيش لو عجبك الفيديو ده اعملي له لايك، سيبي لي كومنت برايك، واعملي شير كتير علشان الجيش النجنوجي يكبر ويكتر. واهم حاجه متنسيش تشتركي في القناه ودوسي على علامه الجرس علشان يوصلك اشعار نوتيفيكيشن كل ما ننزل فيديو جديد. ويلا بينا نبدا. اول حاجه عملتها ان انا حطيت لانسز من فيكتوريا اسمهم داسي جراي، واحب انوه يا جماعه اللانسز دي حازت على اعجاب بنات كتير جدا. ده سالوني ايه اللانسز دي جايباها منين، اسمها ايه، درجتها ايه. اوكي، لازم اقول لكم ان اللانسز اوفر. اللانسز بتكبر البؤبؤ للناس اللي عينيها ضيقه زي ما انتم شايفين كده. البؤبؤ واخد مساحه كبيره، يعني الابيض اللي في عينيا بيرلي باين، يعني بالكاد ان هو باين. هي اللانسز اوفر بس حلاوتها ان هي بتبين الميك اب، اي ميك اب هتعمليه هتبينه. خلي ده في دماغكم اذا ناويين تجيبوها او عجباكم، ان هي مش استخدام يومي، مش للصبح، يعني اوفر. بس اللهم بلغت اللهم فاشهد. اللانسز دي كمان باي ذا واي مش ستايلي، بس بتحلي المكياج، انا حبيتها الصراحه. يعني بقت في المرتبه الثانيه على طول بعد اللانسز الزرقاء بتاعتي بانواعهم كلهم. تاني حاجه هستخدم الليب بالم ده من لونا. بعدين هرطب تحت عيني بالجل ده من دكتور راشيل. بعدين هستخدم الكريم ده من يور جود سكين. تقدري تستخدمي اي كريم عندك يناسب بشرتك علشان يرطب البشره ويجهزها قبل الميك اب. النهارده هستخدم خلطه الكونسيلر ده من كاترس والفاونديشن ده من اسنس. ليه هخلطهم؟ لان الكونسيلر ده بتاع كاترس الصراحه الكفر بتاعه حلو بس مش لوني، والفاونديشن ده لوني، فهخلطهم يدوني اللون بتاعي. طبعا انا ما بستخدمش فاونديشن. ليه؟ لان انا الحمد لله مش محتاجاه. انا بس عندي تصبغات ازرق حوالين عينيا، فمش محتاجه ان انا احط فاونديشن على وشي كله. انتي لو عندك مشاكل تانية تقدري تستخدمي فاونديشن براحتك. طبعا اللونين باينين اهم، حتى ده شويه الاسنس ممكن يكون افتح كمان مني، فبحب ادمجهم مع بعض. بعدين هستخدم الكونسيلر ده من كات فون دي، هو كمان افتح مني فهنور تحت العين بيه، كمان الكفر بتاعته تقيلة جدا. بعدين هرسم حواجبي بالكيت دي من كاترس. دلوقتي هثبت وشي كله بالباودر دي من انستازيا. هاخد كمية كبيرة بالبيوتي بلندر واحطها تحت عيني علشان يعني تحسبا للاي شادو لو وقع ولا حاجة احنا ايه في الامان. نيجي لنجم هذا الفيديو، الباليت بتاعت هدى بيوتي ميركوري ريتروجريد. هفتحها معاكم دلوقتي، وده شكلها من بره. وطبعا الباكجينج متكلفه الصراحه المره دي غير عن قبل كده، كانت دايما بتبقى كرتون، المره دي بلاستيك. والمرايه الكواليتي بتاعتها برضو احلى بكتير. طبعا مش هينفع اوريكم المرايه عشان هتعمل ريفلكت تبوظ التصوير. دي الوان الباليت، دي الالوان فيها الشمر، فيها مات، فيها الوان جريئه، فيها الوان يعني حبيت الصراحه. ليه جبتها متاخر؟ ليه ما جبتهاش مع الهبه بقى والناس كلها عماله تشتريها وتعملي فيديوهات بيها وبتاع؟ للامانه انا واحده ما بلحقش الموضه، يعني بقعد كده اتفرج، بدرس الموقف، اشوف فيديوهات غيري ميك اب ارتست بلوجرز، ابص على الالوان على ارض الواقع. مثلا شفتها في سيفورا، هل الالوان دي ناقصاني محتاجاها؟ هدى بيوتي صراحه بتعملش باليت وحشه للامانه. فقعدت فتره كده يعني ايه، قعدت افكر هاخد القرار مش هاخد القرار، لحد ما قلت let's do it. وطلبتها اونلاين وطلبت معاها حاجات تانية هوريها لكم في فيديو مشتريات شهر يناير وفبراير في الفيديو اللي هيظهر هنا فوق مفروض. فلو عايزين تشوفوا جبت ايه تاني من هدى بيوتي روحوا شوفوا انا اشتريت ايه عامه في الشهرين دول. anyway نرجع بقى للباليت. انا يعني ما حطيتش حاجه في دماغي معينه اعملها الوان او كده، يعني انا لحد دلوقتي مش عارفه. بس انا الموفي شدني، وكانت الموف عشان في ناس انا بقول عليه موفي يا جماعه، اوكي هو اسمه موف. بما ان احنا في الشتاء وعايزه استخدم الروجات الموف بتاعتي، فقلت اعمل لوك كله من اوله لاخره موف، عين موف، لبس موف.
فتشجعت ان قلت استخدم اللي هنا. فيلا بينا نشوف هطلع بايه من الموضوع ده. استخدم اللون الموف الفاتح ده، هاخده بفرشه. حلو قوي، شكله على العين غير على الباليت خالص، يعني في الباليت اهدى من كده بكتير. ضرب على بينك شويه، هطلع بيه على كسرة العين. تريك سريعة في النص يا جماعة. أنا ما بين اللون واللون، أو ما بكون مستخدمة مثلا فرشة لون قبل كده، بجيب منديل وبقعد أمسحها كده شوية لحد ما أشوف اللون طلع خلاص من الفرشة وأقدر أستخدمها في اللون اللي بعده. بعدين هاخد اللون الموف الغامق ده، هاخده بطرف الفرشة دي، فرشة بنسل، وهنغمق بيها الكريس. طبعا باخد الاي شادو نقطة نقطة، ما باخدش كمية كبيرة وادمجها، علشان لو خدتي كمية كبيرة ممكن تقوم متمركزة في حتة واحدة، بعد كده يبقى صعب عليكي انك تعملها بلند. مش حاسة ان هو غمق قوي الكريس، فهاخد اللون الموف الاغمق كمان. اوكي ايوه كده. دلوقتي هاخد اللون الموف الجليتر، هاخده بصباعي وهحطه. واو، او مون ديو، ايه الحلاوه دي. لا انا هحطه على الجسم كله، معلش سوري يعني. انا الصراحه مش عارفه اتحكم بايديا، فتعالوا كمان نجربه بفرشه هيبقى عامل ازاي. فرشه فلات، اوه ده بالفرشه احلى. شابو، لان يعني صعب ان البيجمنت تطلع كده بالفرشه. دلوقتي هرجع بالموف الغامق تاني، اغمق كسرة العين. فهو في شوية اي شادو بس يعني هو ده ما يعتبروش يعني يسكروا يعني الصراحة. هجيب فرشة صغننة في لون الصراحة بيناديني ان انا استخدمه كهايلايتر في الانر كورنر، لان انا عايزة استخدم اكبر كمية الوان الصراحة ممكنة، وهو اللون الشمر ده. هو شوية بينكش في الانر كورنر يا سيدي. الله الله، اختيار موفق ده ولا ايه؟ لان البينك الاولاني الفاتح، مش بينك، البيربل الاولاني الفاتح ندي شويه على بينك، فده هيليق جدا معاه. ممكن استخدمه كمان هنا كهايلايتر. اوكي هاخد اللون الموف الفاتح اللي استخدمناه فوق وهحطه تحت العين وهنزل بيه. بعدين هاخد فرشه فلات كده وهرجع باللون الموف اللي هو مش اغمق واحد، الاغمق نص نص، وهحطه تحت العين. ارجع ادمج بالفرشه اللي كان فيها موف فاتح، وبعدين اخد الموف اغمق واحد بقى، هحطه قريب جدا من خط الرموش ونسحبه لفوق. بسريعه افتكرتها قلت اما اقولها لكم، انك خليكي صبوره في الالوان. يعني شفتي انا حطيت كام لون، طبقات، فاتح فاغمق فاغمق، فانت كمان خلي عندك الصبر ده، ما تكونيش حاطه لون غامق فجاه، لا حطي الالوان بالتدريج، ادمجي قبل ما تحطي اللون اللي بعده وهكذا. يعني خدي وقتك على الاخر. مش لازم يبقى عندك ست فرش واو، ممكن فرشتين تقدري تمشي بيهم دنيتك. طبعا طريقه البلاندنج دايما بقول لكم رايح جاي كده وحركات دائريه عشان تدي توزيعه واسعه للاي شادو. احنا كده خلصنا الاي شادو. هقول لكم رايي بسرعه في الاي شادو. البيجمنت كالعاده هايله، الجليتر هايل. الوحيد اللي حسيته انه مش زي الباليت، هو قلت لكم الموف الفاتح مدي على بينك اكتر على العين، هو مدي على موف ليلاك بيسموه اي ثينك. في شويه اي شادو طالعين بيسموه كيك باك، يعني الباودر طالع حوالين اللون، which is بالنسبه لي صراحه مش مشكله يعني. غير كده كل الالوان تجنن، البلندنج حلو، البيجمنت حلو، الجليتر الموف قلوب حب. اوكي نيجي بقى للخطوه. والخطوه ديت في دايما بيجي لي كومنتس ريكويستس، بليز اعملي لنا ميك اب للعيون الواسعه. اولا انا عينيا ضيقه مش هعرف اساعدكم في الموضوع ده الصراحه. تاني حاجه يا جماعه، عينك واسعه، حطي جوه عينك
لون كحل غامق، اوكي، اسود، بني، ازرق غامق، اخضر غامق، موفي غامق، اي لون غامق جوه العين مطرح ما انا بحط القلم الابيض. عينك ضيقه زيي هتستخدمي الحاجات دي، اما هتسيبي عينك من غير حاجه، يا اما ابيض يا اما بيج يا اما نود وات ايفر. بس يعني مش هقدر اساعدكم غير انك تقدري تعملي اي ميك اب لوك في الحياه، اي ميك اب لوك، بس عايزه تضايقي عينك حطي لون غامق جوه العين. فانا هستخدم القلم البيج دوت من فلورمر وهحطه جوه عينيا. قاعده بفكر احط ايلاينر ما احطش ايلاينر، احط رموش على طول. حاسه ان انا عايزه احط رموش على طول، مع اني كنت عايزه استخدم القلم الموف ده، بس حاسه انه لا، هحط بس رموش لان الايلاينر حاسه انه هياخد من حلاوه الاي شادو. دلوقتي هنفض تحت العين الباودر اللي احنا كنا حاطينه، اي اي شادو وقع، علشان نبدا نشتغل شويه في الوش بعدين نرجع للعين. هعمل كونتور بالباليت دي من نيكس. الناس بتقول لي انت ليه ما بتغيريش البرودكتس يا جماعه؟ انا الكونتور يعني ما اعتقدش ان انا هعرف اغيره بالسهل، لان انا ما بلاقيش لون كونتور مناسب ليا، بالعافيه بجد على ما بلاقي حاجه، خصوصا في الدراج ستور يعني. فاوقات كنا انا احاول اجتهد والاقي حاجه تانية استخدمها، بس في الوقت الحاضر انا بحب ده الصراحه. بصوا يعني باين ان انا بحبه يعني يعتبر انا ما بعملش كونتور، انا بدفي الوش صراحه، بس الحركه دي علشان الغلوغ اللي في خدي اللي نازل ده. بعدين لان اللوك دراماتيك وموف، فمش عايزه احط بلاشر يكون فاقع، فهستخدم البلاشر ده من بنفيت، اسمه دندين، هو بيبي بينك هادي قوي يعني. بصوا هي كده لا يذكر الصراحه، بحب لونه. قبل ما احط الهايلايتر هستخدم مثبت الميك اب ده من ذا بودي شوب عشان الهايلايتر يبان احلى والباودر يبقى كله مع الوش حته واحده. هستخدم هايلايتري المفضل، خلاص بقى المفضل اوفيشلي خد مكانه في قلبي، من اوفرا، وده التعاون اللي كان معمول مع نيكي توتوريالز. اسم الدرجه جليزد دونت، وهي لونها ابيض يا جماعه. البنات بس البيضه ارشح عليهم، غير كده هيطلع مش حلو خالص. يعني انا بحب احط هايلايتر كتير، انت ما بتحبيش تحطي هايلايتر كتير ما تعمليش زيي. انا اللي بيحب هايلايتر كتري معايا، ما تحرميش من نفسك لانك تلمعي في عز شغل النهار. اوكي. عايزه اقول لكم حاجه تانية عن الباليت. لو هنيجي في المجمل هل هي تنفع يوميه؟ لا، هي تنفع في الوان كتير قوي يوميه تنفع، زي ده زي دي زي ده زي ده زي ده. ما اعتقدش ده حد هيحطه يعني زي ده. بقيه الشمر يعني احنا 5 بس او لا 6 الوان هم اللي ينفعوا يوم، يعني صف واحد من اصل 3 صفوف، فما تصنفش يوميا، بس يعني دلع، اللي عايزه تتدلع تجيبها. انا هركب رموش، والرموش اللي انا بحسها تو جو مع اللوكات اللي زي ديت عايزينها تخلي العين حلوه هي لورد اند باري، ورقمها EL11، وهلزقهم باللزق ده من ديور. هحط الماسكارا دي من اسنس على ما لزق الرموش ينشف. احنا مش ماسكارا يعني، بس علشان تلون الرموش مطرح الكونسيلر والاي شادو وكل الحاجات دي. بصوا بقى دي ال3 الوان اللي انا عايزه احطهم، وال3 لايقين مع اللوك الصراحه، بس انا بقول ليتس جو اكترهم جرأة واكترهم يعني انا حاسه ان هو اقرب واحد للجليتر، وهو من نيكس، اسمه ليكويد سويدي. واحنا كده يعتبر خلصنا، بس انا هجو ذا اكسترا مايل يعني هافور. فهحط الجلاس ده من بوبا، وهو هولوجرافيك جلاس يعني زي ما انتم شايفين كده. اوفر. وبكده نكون خلصنا اللوك النهارده. يا رب يكون عجبكم، استمتعتوا وانتوا بتتفرجوا عليه. لو عجبك الفيديو ده ما تنسوش تعملوا له لايك، سيبوا لي كومنت برايك، وقولوا لي عايزين تشوفوا لوكس ثانيه من الباليت ولا استكفيتوا كده خلاص. سيبوا لي قولوا لي تحت في الكومنتس، وانا كلي ملككم اعمل لكم اللي انتوا عايزينه. واخر حاجه ما تنسيش تابعينا على السوشيال ميديا بتاعتنا، على الفيسبوك، تويتر، انستجرام، سناب شات، واكيد على اليوتيوب. هتلاقي كل الاكونتس تحت في الديسكربشن بوكس فوق الفيديو دوت. لو انت على الفيسبوك كانت بتظهر على الشاشه خلال الفيديو، كمان هتظهر في اخر الفيديو ده. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي. كل ده كان في روج في اسناني. او مون ديو.
انا نفسي شعري يبطل يطلع من كل حته بقى وانا بصور يعني. على سيرة الشعر اللي بيطلع من كل حتة، فأحب أقول لكم أنا كنت قايلة على الستوري بتاعت الانستجرام. باي ذا واي ده أكاونت الانستجرام، تعالوا تابعوني هناك. بنزل ستوريز ابديتس عن الفيديوهات، عني بصور اوتفيتس، هتتبسطوا يعني معانا. تعالوا انضموا لعيلة الانستجرام. كنت بقول إن أنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله وما شاء الله يعني بدأ يطلع لي بيبي هير صغير. حتى لو تلاحظوا انه ما شاء الله شعري بدأ يتقل من قدام. فلو عايزين انا تعرفوا انا بعمل ايه عشان شعري يتقل كده ويطلع بيبي هير، يعني هير جديد شعر جديد صغير لسه طالع منبت، يعني منبت. هي صح منبت دي ولا انا حاسه ان هي نباتات كده؟ anyway فيديو روتين العنايه بشعري هحطه لكم هنا، دوسوا عليه وروحوا شوفوه ان شاء الله يعني تستفيدوا منه. توصفني بتكسفني anyway. لاحظت كل ما اجي احط بلاشر اتحر وخدودي تحمر اوفر. Remember not to get too close to stars. اكيد مشاعرها مكسوره. مامسي يا جماعه انا حبيت شو كل اللي انا قاعده بفكر فيه دلوقتي ان انا قاعده بصور في اخر الليل وهمسح الميك اب ده. ممكن انام بيه يعني، ممكن يعني احتاجه في الحلم، يمكن اكون خارجه ولا حاجه. ايه الحلاوه دي يا هدى؟ اوه مون ديو اوه مون ديو اوه مون ديو. طبعا في تريلا في تراك قررت يعني واقفه تحت بيتي، تقريبا عربيه الزباله، فعامله الدوشه دي. لو انتوا سامعينها اعتذر عن ذلك. طبعا تريب اي كلام. هتعيش موالك لحد ما اموت وعايش لك لحد ما اموت. بقول كلمات اغاني في اي حاجه في اي حته. يوحشني الكلام وياك، هتوحشني حبيب عيني. فهستخدم اللون الموف. انا مش شايفه. اشوف فيديوهات ازاي يعني؟ ابني بس جواك تعيش مهما عمري يفوت وعايش لك لحد ما اموت. اطمن انا ايامي من غيرك ما بحسبهاش.